سمحت في خدمتي مع الدولة وجيت معاه لبرا وما خدمتش حيت كنت نمشي معاه des déplacements بالطلب ديالو. وصلنا للطلاق حيت رجع لصاحبته القديمة. قتلو حتى تلقى خدمة باش قاد الوراق. عايشين بحال خوت دابا، شناهي مفارقين. وصلنا للطلاق حيت رجع لصاحبته القديمة وقتلو حتى نلقى خدمة باش نقاد الوراق. زيرك يا عمي. زيرك يا عمي. شتي هذيك المهندسة اللي بغات تخلى على الخدمة ديالها على قبل راجلها، خلات خدمت مع الدولة ومشات معاه، فهمتي؟ او بيضقة، او رجع لصاحبته وخلاها ما عندها لا اوراق لا والو، ما قاده تزيد ما قاده ترجع. شتي بحال محبوسة هادي دابا. شتي على كارثة كي دايرة. شتي دابا دايش غنقولوا لها دابا هادي؟ ما عندهاش حتى الوراق، وكانت عندها الوراق هضره اخرى، ما عندهاش الوراق، فهمتي؟ غادي ما ينفع معاه لا كولون لا خرج يدور بطاسه لا والو. هادي تخرج تعتقل ديري فولي المغرب مصيبة كحلة، شوهتها شوها، لا مع عائلتها لا مع تريكتها، كلشي مصيبة كحلة بالحلاقم، مصيبة. خاصك تلقاي خدمة، خاصك تلقاي خدمة باش تصاوبي الوراق من الاخر. انا حاجة اللي غنقول لك بنت الناس هو ندعيو معاك شي ربي. شوفي هو لا تقنطوا من رحمه الله، فهمتي؟ ربي عارف وعالم في الوقت المناسب وفي المكان المناسب، اكيد كاين الفرج، فهمتي؟ انا اللي غنصحك به هو انك ديري قيام الليل، الله يرحم لك الوالدين، واحد جوج ركعات، واحد جوج ركعات قيام، حيت انت خاصك تبكي على رب العالمين. ربي قد مسني الضر وانت ارحم الراحمين، وبكي على رب العالمين، راه عنده القدرة انه يغير الاحوال ديالك، فهمتي؟ حيت الحل الوحيد هو انك تصاوبي وراقك، مادام انت ما مصاوباش وراقك صعيب الحال على انك تقعدي الراس، فهمتي؟ هو عارف هذا الامر، فهمتي؟ ومبازي عليه. والله اختي الا بقيتي فيا قسما بالله الا بقيتي فيا، وكان عندي القدرة انني نخدمك في هذه القضية شخصيا، ولكن ما عنديش القدرة. كنتمنى من الله ان يجي الفرج في القريب ويوقف معك شي ولد الناس. خاصني غير الوقت نلقى خدمة وهو موافق، بصح كيفاش نتعامل معاه في الدار وحده. يدعيو معايا، اكيد غيدعيو معاك. كيفاش نتعامل معاه في الدار؟ اختي راه غتعاملي معاه بحال السلام عليكم وعليكم السلام. غنقول لك واحد القضية مهمة، انا خوك، فهمتي؟ دابا حنا غنمشيو على الشعور والاحساس وانا وطاطا، ما عندك ما ديري شي حاجة ضده، ما عندك ما مستافداش على انك تشدي معاه الضد، يعني غتبقاي معاه دور زوجه الا ما يتعلق بالجنس. غتبقاي قايمة بالامور ديالك في المنزل، دايرة الواجبات ديالك تجاهه، والله يصاوب لك. حيت لا شديتي معاه العناد غيمشي معاك لواحد الاتجاه اخر وليتني ما مستافداش. كتقضي الغرض ديالك اختي وما تضريه ما والو، عطية اتساع. نهار تقضي الغرض ديالك عطية اتساع، حيت ماشي راجل. حيت كون كان راجل معاك واهلي وانتي يا بنت الناس، غنقول لك اللي كاين. كنتمنى لك الخير، هادشي اللي غنقدر نقول لك. لاول مرة يعجز اللسان على انني صعيب الحال نلقى حل، فهمتي؟ انا نصحتك انك كيفاش تعاملي معاه في البيت ديالو ولا ديالك، ديالو بطبيعة الحال. تقدر تدعيه، كيفاش تقدر تدعيه وهي ما عندهاش الوراق وتدعيه؟ كيفاش غتدعيه وهي ما عندهاش الوراق؟ حيدي ليك copier coller غتبلوكاي. راه ممكن ويتقدر. دعيه assistance وباش طلعت. اش من دولة؟ في المانيا، ياك؟ في الالمان تقدي تولدي معاه. كاين ما تقديش ديري سحري ميري تولدي معاه. تيا ولدي معاه، ولدي معاه وطنو غير تعترفوا بك وليدك تا هو الجنسية ولبس ليه الصايع، حسن من الخدمة كاع. اش بان لكم في انها تولد معاه؟ مزيانه ولا ما مزياناش؟ لا non، قالك non، ما تولديش معاه. صافي نتوما شتي عام حيدا سروال عاقل. يعني لا، اللي راه ساكنين في المغرب هنا ما عندهم حتى ما ياكلوا كي كتبوا لا. ها كنعرفكم انا زي في حياتي. الا لا كانت غتكون لاله ومولاتي من بعد. زعما ولا كل واحد في بيت وبحال خوت، ولكن مقهورة. قال لي حس براسك مطلقة بصح كيلاحظ على كسوتي. لا خاصني خدمة باش ندير الوراق لوحدي، وهو ما كيولدش. يعني هو ما كيولدش. بالعكس تصاوب به الوراق. لا ما كيولدش. صافي تتي اختي هزا منين تقالت تتي وهزا منين تقالت ما كيولدش اختي. ومالك واش بغيتي تي كاع وينعس معاك تي كاع باش حنا نهضروا فاس كاع نحيدوا لغة الخشب. انت اش غتستافدي من هذا؟ تجي في حياتي تي مالك انا تي مالك وهو ما كيولدش. ماشي خدمي على هو هادشي ديري قبل ما يمشي يتصاحب ولا يعرف صافي. صافي اختي الطريقة الخطة ديالك، سيري قلبي على خدمة صويبه الوراق ديالك. وما كيولدش تتي كيبقى معاك كيما بقى معاكش، كيتصاحب كيما تصاحبش تتي. قضي غراضك، شوفي قضي غراضك اختي، قضي غراضك الله يرضي عليك، قضي غراضك. احيدي العاطفة وكينعس بوحدو كينعس بوحدي، ما عجبتنيش هادشي فهمتي. ما خسرتي ليا ال mise à jour ديال دماغي، خربقتي تي وما فهمتكش اش باغا دابا تي منه. واش تي باقا كتبغيه ولا شنو؟ الغربة، البرد. قالت لك كنتي في المانيا وعندها اللغة تمشي تنجح في تكوين مهني تما ودير بيئة. بانت ليا بحالها الراجل اللي منوض عليه القيامة كاملة ما كيولدش، فهمت؟ ما اللي منوض عليه الحرب ما كيولدش. مشى دار علاقة اخرى ياك مع وحده اخرى وقال لها حنا راه بحال خوت وحسب راسك مطلقه، وقالت ليه غتصبر عليا تنخدم ونصاوب وراقيه، قال لها ما عنديش مشكل. صافي راه العقل خدام دابا، ما كاين لاش حنا نبقاو نزوقوا في الهضرة. هو هضر معها بعقله وهي هضرت معها بعقله، كيمشي كينعس في بيته وهي كتنعس في بيتها، الله يعاون الله يعاون، فهمتي؟ هو صافي. هو دابا حنا كاع نهضروا كاع وحنا ما اتفقناش، فهمتي؟ تفارقنا بالمعروف. هاد السيد هذا راه بان ليا تفارق معاه بالتراضي. اش باغا تتعامل ما عرفتش شنو باغا توصل هنا، اش باغا توصل، شنو الهدف ديالك، ما فهمتكش. حيت الا كنتي الهدف ديالك هو انك تقلبي على خدمة بعينه معاك ربي، داكشي ديال الله سبحانه وتعالى، تلقاي خدمة صاوبي وريقاتك، وديك الساعة راه هو قال لك انا معاك سيري الله يسهل عليك. يعني انا ما شفتش المشكل عنده هو، ما شفتش المشكل عندك انت. الا واش باغا انت ترجعيه، واش انا باللي بان لي باقا كتبغيه واقيلا ولا ما عرفت.